دي اول اكله اسيويه اكلتها في حياتي، وهي اللي حببتني في الاكل الاسيوي كله. فلو انتوا ما جربتوش اكل اسيوي قبل كده، رايي تبداوا بدي، ولو بتحبوا الاكل الاسيوي اصلا فهتحبوها جدا. في الاصل هي بتتعمل بوراك الفراخ المخليه، بس انا ما كانش عندي غير صدور فده اللي استخدمته. قطعت نص كيلو من الصدور دي مكعبات بالحجم ده. بعد كده نقلتها في بوله وتبلتها بمعلقتين كبار صويا صوص ومعلقه كبيره سيراتشا. الصويا والسيراتشا الاتنين موجودين في كل السوبر ماركتس الكبيره في مصر وسهل جدا تلاقوهم، بس لو عايزين بديل للسيراتشا ممكن تبدلوها باي شطه سايله او هريسه فلفل. وما حطيتش ملح على تتبيله الفراخ علشان كميه الملح اللي في الصويا صوص ده كفايه قوي، بس حطيت نص معلقه صغيره فلفل اسود. كمان تقلت التتبيله بمعلقه كبيره نشا ومعلقه كبيره دقيق، وقلبت الفراخ في التتبيله. بس لازم التتبيله حوالين الفراخ تبقى ملزقه وتقيله. لما لقيتها خفيفه كده زودت دقيق ونشا تاني وقلبت لحد ما بقى ده شكل الفراخ كده كويس قوي. غطيتها وسبتها تتبل نص ساعه. في الوقت ده سلقت مكرونه. عن تجربه احلى حاجه الاسباجيتي العاديه، بس لو حابين ممكن تستخدموا اي شكل مكرونه تاني او اندومي او ايج نودلز او حتى رز. والخضروات اللي احتجتها هي بصله قطعتها مربعات كبيره كده وفصلتهم عن بعض، وفلفله خضراء قطعتها بنفس الطريقه، وحته جنزبيل قد عقله الصباع ممكن تبدلوها بنص معلقه صغيره جنزبيل مجفف، بس الفريش احلى طبعا. والفلفل الاحمر المجفف ده هو اللي بيخليها في حته تانية خالص. حطوا منه على قد كميه الشطه اللي تستحملوها، ولو مش بتستحملوا الاكل حراق بدلوه بفلفل احمر عادي. ما تنسوش بس تغسلوا ايديكم كويس بعد ما تمسكوه عشان صعب جدا لو جه في عينيكم. حضرت كمان الصوص بتاعها اللي عبارة عن ربع كوباية صويا صوص، عليهم معلقتين كبار سراتشا وقدهم كاتشب. في الأصل مفيش كاتشب، بس المطاعم الصيني دلوقتي كلها بتحطه عشان بيدي طعم حلو جدا. كمان حطيت نص معلقة صغيرة فلفل اسود وبابريكا وسكر ومعلقة كبيرة خل، وبرضه ما حطيتش ملح علشان فيه صويا صوص. كمان من الحاجات اللي هحتاجها هي نص كوباية مية متقلب فيها معلقة كبيرة نشا. هقول لكم دي هحتاجها في ايه بعد شوية. في الوقت ده الفراخ اتبلت كويس فبدأت اسويها. المفروض تتقلي في الزيت على نار متوسطة وتتقلب وهي بتستوي، بتاخد تقريبا 5 دقايق بس، لكن انا بحاول اخس شوية الفترة دي فجربت اسوي جزء في الاير فراير، وعلى حسب كل اير فراير بتفرق، بس انا عندي خدت ربع ساعة عشان تستوي. لما استووا كان شكل اللي في الزيت احلى وجوسي اكتر، واللي في الاير فراير كمان كان فيها مشكله انها بتلزق في الشبكه عشان ما فيهاش دهون، بس في الطعم كانوا زي بعض بالظبط. فبعد كده على طول هعملها في الاير فراير. كده مش فاضل غير خطوه واحده بس في الاكله دي. سخنت زيت على نار بين المتوسطه والعاليه، وهرست فيها 4 فصوص توم وقلبتهم ثواني بس لحد ما ريحتهم ظهرت. بعدين حطيت الخضروات اللي قطعتها وهرست عليهم الجنزبيل وقلبت دقايق بس. عايز هنا الخضروات تستوي شويه بس ما تطراش خالص، عشان بتبقى احلى لو لسه ناشفه شويه صغيرين، وده الخضار بيوصل له بعد حوالي 3 دقايق تقليب بس. حطيت بعد كده الصوص اللي انا عملته وزودت له شويه ميه، وحطيت عليه النشا اللي كنت مقلبها في الميه دي، اللي هتخلي قوامه حلو وهتخليه يلزق على الاكل. اول ما حطيت النشا قسمت الصوص نصين، نص في طبق بره والنص اللي في الطاسه حطيت فيه الفراخ وقلبتها لحد ما الصوص تقل وكرمل ومسك فيها كويس. شلت الفراخ بعد كده من الطاسه وحطيت مكانها النص التاني من الصوص وحطيت فيه المكرونه اللي سلقتها. ده بيخلي المكرونه احلى من ان اكلها ساده ملهاش طعم قوي جنب الفراخ، كده بقت مليانه طعم وحلوه تتاكل لوحدها اصلا. بس الفراخ كمان كانت رهيبه وبتليق على حاجات كتير زي ما قلتلكوا، والصوص اللي عليها تحفه، هتدمنوها لو بتحبوا الاكل سبايسي. ممكن تحطوا عليها في الاخر سمسم وبصل اخضر عشان الشكل، بس هي بصراحه مش محتاجه اي حاجه. قولولي في الكومنتس هتعملوها مع مكرونه زيي ولا هتعملوا ايه جنبها. ولو لسه بتتفرجوا، شكرا جدا عشان بتتفرجوا للاخر.